Garçon، اجي اخويا، اجي. نعم اخويا، امر. جيب اخويا شي normal طوبة ونص. ايه اخويا، مرحبا، انا نصوب لك احسن قهوه. والله يرضي عليك. الشيف، راه قال شي قهوة طوبة ونص normal لداك السيد. اي مرحبا، انا غنصوب لذاك السيد دابا، خليك هنايا. هاك اخويا، ها القهوة ديالك. شكرا ولدي. بسم الله. والله الا قهوة هادي. واش تا الدريري صغير حقرتو الساعة كيصرع القهوه. اجا ولدي، اجي اجي، الله يرضي عليك. امر عمي. ها انت، ها القهوة ديالك. بسم قطعها. الله. والصريف اللي بقى خذوا ليك انت، راك ماشي ندير تسالها. كلها ديالي، هذيك لا اللي يخلف سيدنا عليك حلال عمي. عليك، بالصحة والراحه. هذا هو ال client والا فلا. واش يا خويا، جاو داك ال client اللي سربيته راه عطاني 200 درهم، قطع منا القهوة والصرف ديالي. كيفاش عطاك 200 درهم وانت قد قد البونتا وعطاك 200 درهم، وحنا اللي كنضربوا تماره ونعصروا ما كيعطيوها لنا؟ اطلق لنا، ما تعاودليش هادشي، راه كل رزقه. والله الا زوينة هذه، وبعلوك ديال الخلا وصور 200 درهم وانا جالس مع هاد الماكينة غتحرقني هنايا. ولكن المرة الجاية غنشوف داك ال client ونخرج انا نسربي. جواد، واش داك ال client اللي سربيته داك النهار عطاني 200 درهم راه هو جاي. والله الا جاي. وشوف، هاد المرة هادي انا اللي غنسربي، انت ما تسربيه ما والو، صافي. على خاطرك اخويا جواد، بغيتي تخرج تسربي خرج تسربي، انا ندخل نعصر. ها انت خرج تسربي. صافي، جلس هنا سيدي نتاع السر، انا اللي غادي نسربيه. Garçon، شي قهوة اخويا بحال صوبتي لي البارح. اي اخويا مرحبا، دابا هي عندك. السلام عليكم، مرحبا سيدي. شكرا اخويا. ها القهوة ديالك كما طلبتيها. شكراً. شكرا ناضيه، احتاجت شي حاجة غير عيط لي، صافي. شكراً. مرحبا سيدي، مرحبا. وعلى هذا التعامل اللي تعاملت معاه اخويا نبيل ومشى يعطيني شي 200 درهم ولا 300 درهم هاد النهار مشى عنبيه. صافي، سير اخويا جواد، اللي يسهل عليك، راه كله رزقه. ويني قهوة صرع عليها هاد البارمان، يسهل عليها ندور معاه. قول لي يا ولدي، انت اللي كتصوب هاد القهوه؟ ما انا اللي عصرت لك دق قهوه. عطاك الله الصحة ولدي. وعرفتي شنو؟ وهكا 200 درهم هادي صدويره ليك انت. وعرفتي انت اخويا، هاك انت الخلاص ديالك ديال القهوه، 10 دراهم ديالك. عاوتاني عطاني 200 درهم، واسير اللي خلف عليك عمي. والله الا زوينة هذه، وعطيني انا 10 دراهم، واللي ما عنده زهر ما عنده زهر، واخا تبخنا في دار بوه.